اتفضلي يا فندم، الريد بول بتاعتك اهي وثواني هفتحها لك. ايه يا فندم؟ هو حضرتك تمسك ايدي ليه؟ انا غلطانه اصلا اني بقول لك هفتحها لك، ده ايه قله الذوق دي؟ ده بيمسك ايديها ليه ده؟ انا هروح اشوفه. وانا جايه معاك. جست غريب صحيح، ايه قله الادب دي؟ ايه اللي حصل؟ من البني ادم ده مسك ايدي وانا بحط له الريد بول، ايه قله الادب دي؟ ازاي تعمل كده؟ بعد كده انت وقاعد تحترم نفسك، مش تيجي على بنت شغاله في المكان. راجل هوزق. احسن تستاهل عشان تبقى خدت جزاك وما تعملش كده تاني مع اي بنت بتنزل لك اي اوردر. بالظبط كده، خلاص اهدي معلش. احترامك ان احنا في مكان زي ده، لكن لو شارع انا كنت اتعاملت معاه، وانا هكتفي من ان انا كبيت عليك الريد بول. ده ايه الناس ده؟ انا مش فاهمه ايه ده. ما تزعليش نفسك. يلا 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 نمشي. اسلام، ايه يا مصطفى في ايه؟ ايه اللي حصل؟ العصايه فين؟ ما هي العصايه تحتك، انت مش عارف تحس ولا ايه؟ طيب معلش وديني بس الاوضه. ثواني بس.